اشتقتلك، اشتقت لعيونك، للمسة ايدك، لريحة عطرك، اشتقت لأنفاسك، لهمساتك. ومين قالك انه انا ما اشتقتلك؟ بالعكس، انا بكل دقيقة بشتقلك، ان كنتي غايبة ولا موجودة. بتعرفي شو؟ رح قلك اياها بكل لهجات العالم. بالسوري ولك تقبري قلبي شو بحبك، باللبناني تقبريني شو بحبك، بالعراقي فديت قلبك، بالخليجي أحبك يا بعد روحي، بالفلسطيني بحبك خاوة، بالمصري بحبك أوي أوي أوي. شو بدك أكتر من هيك؟ لك والله بحبك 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 بحبك. بدي حنان أعطيني